بيسان، أرض الأساطير. وهذا اللي قدامكم هو تل حفيظ. أهل العمارة يعرفون قصته زين، يقولون تحت هذا التراب النبي سليمان أخفى كنوز وخلى عليها رصد. أنا مو جاي أسرق، أنا جاي أشوف. سمعت إن الرصد هنا مو جني عادي، يقولون مارد من العصور القديمة. خلينا نصعد ونسلم عليه. التراب هنا حي. اوف، التل ده يحاول يبلعني. تسمعون الهمس؟ دي قرون تعويذات طرد، بس الذئب ما ينطرد بسهولة. الذي وصلنا القمة. شوفوا هاي النار، هاي يسموها نار الرصد. ما تشتغل بحطب، تشتغل بالأرواح. خلينا نشوف شلون ترد هاي النار. من تجرأ على وطأ أرض النبي الملك، ارجع من حيث أتيت يا ممسوخ. مهد اللعب يا طويل العمر، انا بس جاي زيارة. طلع لنا الكبير. هذا مو جني عادي، هذا خادم من خدام الخاتم. شكلي ورطت نفسي بمصيبة. ضربة واحدة منه كانت راح تقسم روحي نصين. قطع هذا المكان مو للعب. كنوز سليمان محمية بشيء أكبر من قدرتي حاليا، حتى أظافري. بس مو هسه، لازم اجيب وياي خاتم يكسر هذا السحر. عرفت ان القوة العضلية ما تنفع ويا حراس سليمان. السحرة اللي حاولوا يقلدون خاتم سليمان اندفنوا هون تحت أقدم بقعة بوادي السلام. هم صنعوا خاتم العاكس. القرين هنا قوي جدا، لازم ندخل السرداب بسرعة. هاي البوابة، بعد هاللحظة كل شيء راح يتغير. يا إما أجيب الخاتم يا إما اندفن مع السحرة. هذا السرداب ما انفتح من مئات السنين. شوفوا النقوش، هي تعويذات بابلية. من يأخذ الخاتم يعطي نصف عمره. فخر بصري، المكان يلعب بعقلي. فخ بصري، المكان يلعب بعقلي. فخ بصري. شنو هذا اللعب؟ وين الخاتم؟ كلها حية وكلها مختلفة. لون كلها حية وكلها مختلفة. لون. بعالم المرايا لازم آخذه. يد الانعكاس باردة مثل الموت. العقاب، انهم الله. هاتني يا ملعون، ما تريد تبلعني؟ هاي وهذا تبعي، لازم اطلع. خاتم العاكس. كل دقيقة ألبس فيها جسمي يضعف، لازم أستعجل، الوقت ضدي هسه وجسمي دا يتحجر. لازم اوصل للخروج. يا حارس تل حفيظ، جايك، وهالمرة نارك راح تحرقك انت. رجعت لك يا ميسان، ورجعت لك يا رصد. شوفوا ايدي، خاتم بيموت الخلايا، وكأنه دي يحاول يحولني لتمثال حجري. ما عاد عندي وقت، لازم أخلص الموضوع خلال 10 دقايق، وإلا هذا التحجر رح يوصل لقلبي وأموت. الليلة يا قاتل يا مقتول. ألم تكتفي من الذل؟ هذه المرة لن تخرج حيا. انا مو جاي اسرق، انا جاي اكسر خشمك. هذا خاتم العاكس بيدي، وانت تعرف زين شنو يسوي هذا. لعبة أطفال أمام نار سليمان. مستحيل. راح رصد انكسر. خلينا نشوف شنو الكنز اللي كان يحميه ومستعد يقتل عشانه. هذا سجن وليس خزانة. الرصد لم يكن يحمي الكنز من البشر، بل كان يحبس شيئا لا يجب أن يخرج. يا جماعة، احنا سوينا مصيبة. العملاق ما كان يحمي كنز، العملاق كان سجان، وانا قتلت السجان، والمسجون هسه صار حر. لازم اشرد، ميسان كلها بخطر. القصة ما خلصت، القصة هسه بدت. اشردوا.